السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة وصفات طبخ مع رشيدة. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ومبروك عواشركم. غادي نصاوبوا ان شاء الله واحد الحمض مسير تيجي ساهل وتيجي معسل وطايب. انا هنا خليته مدة طويلة عاد قدمته لكم. بقوا معايا حتى الاخر باش تشوفوا الطريقة والوصفة. ما تنسونيش كما العاده عفاكم بلي لايك وبلي بارطاج مع الاصدقاء. بسم الله على بركه الله. غنحتاج لهاد الوصفه ديال الحامض مسير. عندي هنايا جوج انواع ديال الحامض. عندي هنايا الحامض البلدي وعندي هنايا الحامض الرومي. نتوما اللي عجبكم استعملوه. انا هنايا تنفضل هاد الحامض البلدي، هو اللي تيجي لذيذ وزوين. هنايا هاد الملحه الحرشه تتكون على هاد الشكل هذا، تتكون حرشه ماشي الملحه ديال اللي تناكلو ديما في الماكله تنطيبوا بها. هذه تنطيبوا بها ولكن هي صعيبه في ما تتبغيش تذوب دغيا. من الاحسن نعودو نطيبوا بهادي حيت هادي ما فيهاش داك اليود. عندي هنايا القراعي غسلتهم ونشفتهم مزيان من الماء. غادي ندير معكم جوج ديال الطرق ديال الحامض المصير اللي تنسميوه حامض مصير. غادي هنايا عندي الحامض غسلته مزيان ونشفته من الماء. غادي نبداو بهذا الحامض هذا. تنقطعوه على 4 على هذا الشكل هذا وتنحطوه في واحد الاناء حتى تنكملوا كاع هذا الحامض اللي عندنا. تنقطعوا على 4 على هذا الشكل هذا. من الاحسن نعودوا نصوبوه في الدار. دابا هذه وقيتو صوبوه بكثره وخليوه احسن لينا من هذا ديال اللي تنشريو. ما تنوصلوش الموس حتى لتحت، غير حتى واحد شويه على هذا الشكل هذا. غادي نبقى مستمره على هذه الطريقه حتى نكمل هذا الحامض اللي عندي ونتلاقاو. بعد ما كملت الكميه اللي عندي ديال الحامض قطعته على 4. غادي ندوزو هنايا نعمروه بهاد الملحه. غنحلوه على هذا الشكل هذا، نعمروه مزيان. غادي نحطوه في هنايا في القرعه. ندخلوا الملحه مزيان لتحت حيت هاد الملحه هذه هي اللي تطيبو. خاصنا نعمروه مزيان ونبداو نضغطوا على الحامض، نحطوه ونضغطوا عليه. غنوريكم على هذا الشكل هذا. راه تيبدا يطلق الماء. حدنا تنوركو عليه هو تيطلق الماء. هاد الحامض هذا تيطيب غير في هاد الملحه هادي. تنزيدو ليه لا ماء ولا حتى شي حاجه. مخصناش نخليوه هاد خبو بيناتهم بزاف.
تنبقى مستمرة على هاد الطريقة هادي حتى نكمل هاد الكمية اللي عندي ديال الحامض. هنا بعد ما عمرت القرعة كاملها تنضغطو مزيان باش ما نخليوش داك الهواء. هنا باش نتاكدوا باش ما يدخلش ليه الهواء نديروا واحد بلاستيك غذائي حيت خصنا ما يدخلوش الريح باش ينجح لينا هاد الحامض هذا. غادي نسدو مزيان. الا كان عندكم حتى هاد القرع ديال المطيشه على هاد الشكل هذا تغسلوهم مزيان وتتمسحوهم وتديروا الحامض تديروه بنفس الطريقه تتسدوه مزيان ما خاصش الريح يدخل ليه تديروه تحت البلاكر. ندوزو هنايا طريقه واحده اخرى. هنا غنقطعوا هاد الحامض هذا دوائر. هاد الطريقه هذه راه ديال هاد الحامض هذا ما تستغرقش مده طويله باش يطيب، مده 15 يوم ممكن نستعملوا هاد الحامض هذا. تنقطعوه على هاد الشكل هذا دوائر. غادي نقطعو كامل ونتلاقى. بعد ما قطعت دوائر ديال الحامض هنايا نديروه نيشان في بسم الله. غنبدا نكب عليه الملحه شويه بشويه معلقه بمعلقه. هذا راه دغيا تيطيب. تنبداو نضغطو مزيان هنا تنضغطو مزيان. هنا بلا ما نستعملوا داك البلاستيك حيت هذا فيه ديك الجلده تتمنع باش تدخل الهواء. تنسدوها وتنديروها تحت ماء البلاكار حتى تطيب. بعد ما كملت الكميه اللي عندي ديال الحامض هذه هي الكميه اللي حصلت عليها. هنا شفتوا تيبدا يطلق الماء صافي. دابا غندوزو نحطوهم تحت البلاكار ما نقيسوهمش ما نحلوش عليهم مده. هذا اللي دوائر مده ديال 22 يوم غيكون صافي طاب. 15 يوم على الاقل ولكن ما نحلوش عليه حتى 22 يوم حتى نشوفوه تعسل. راه تيبان لنا من القرعه صافي راه طاب. صافي غندوزو دابا نحطوهم تحت البلاكار ودابا نوريكم النتيجه النهائيه ديالو ان شاء الله. بعد ما تدوز كتر من شهرين انا هنايا غنحل معكم القرعه الاولى. هذا هو الشكل ديال هاد الحامض هذا. راه تيجي ساهل ولذيذ ومعسل وطايب مزيان. جربوه بهاد الطريقه هذه راه ساهل وما يخمج ما يوقع عليه والو. مره عودوا قلبوا القراعي الا شفتوه بدا تينشف
ليكم. قلبوا القرعه باش داك الماء يوصل داك الحامض اللي كان الفوق، يوصل ليه كل مره في 15 يوم. قلبوا القرعه هكا، تيجي معسل، وتيجي داك الماء تيجي حتى هو معسل. وإلا فتو حتى حليتو القرعه، ما تهزوش بيديكم، هزوه بشي معلقه، وما تحاولوش انكم تقيسوه باليد باش ما يخسرش ليكم. يمكن لكم تضيفوا هاد الماء هذا لجميع الطياب، راه تينسم لكم الطياب، تيجي تعطي واحد النسمه لذيذه، بشرط انكم ما تستعملوش مازال الملحه، حيت هاد الماء هذا راه تيكون مالح، وهذا الحامض هذا حتى هو تيكون ملح بزاف. هذا الشكل الثاني، هذا راه الا استعملناه ما خصناش مازال نستعمل الملحه، حيت يكون مالح، خاصنا ضروري نغسلوه. هذا نحطوه فوق المرقه، وتيجي هذا طايب بزاف. وخا يبقى هذا الحمض هذا مده طويله، مده عامين، مده اعوام، راه ما تيوقع عليه والو، ما حدو تيتعطلوه، هو تيتعسر. تنتمنى يعجبكم، راه تيجي ساهل، وجربوه. هكا تيكون الشكل النهائي ديال الحامض بعد ما طيب، تيكون هذا هو الشكل النهائي ديالو. تنتمنى يعجبكم وجربوه، راه تيجي ساهل ولذيذ، حسن لكم من انكم تاخذوا الحامض العادي، الحامض المصير العادي هذا عرفتوه مناش مصاوب. وهاد الماء هذا راه تيتستعمل حتى هو، يعني ما خاصكمش مازال تستعملوا مازال الملحه، حيت يكون ملح مزيان. ضروري خاصكم تغسلوا الحامض عاد ديروه في المرقه. الا استعملتوا الملحه، تنتمنى يعجبكم هذا الحامض هذا، ولا عجبتكم هذه الوصفه ما تنسونيش بلي لايك وبلي بارطاج مع الاصدقاء ومع العائله باش تعم الفائده. وشكرا على المشاهده، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.